بدعوة من الحكومة الصينية تعالوا نجرب اللبس التقليدي الصيني ونشوف هنبقى عاملين ازاي واحنا لابسين. احنا في مقاطعة جيجيان او جيديان، احنا مش عارفين ننطق الاسم صح. في قرية ايه؟ وجان. في قرية وجان. طب ما تقول انت علشان انت يعني عايزين تيجوا هنا يا جماعة تركبوا اقرب طيارة من اي حتة في مطار دولي هنا في هانزو، تنزل هانزو تقول له عايز اروح قرية وجان. اركب تاكسي بقى قول له عايز اروح وجان. بس هي دي الفكرة يعني باختصار. القرية هنا بتحاكي المدينة الصينية القديمة اللي عمرها آلاف السنين، والافتتاح الرسمي بتاعها كان في سنة 2007. دلوقتي هنجرب الشاي الصيني التقليدي. ده شكله اهو شاي صيني تقليدي بالبليلة. انا افتكرت الليدو اللي هي اللعبة. بليلة ايه؟ بليلة ايه؟ بليلة طعمه جامد جدا. بليلة غلة فاصوليا خضراء. غلة فاصوليا خضراء ايه؟ غلة بليلة. هنا التلفزيون الصيني بيصور. تعالوا ندخل لمكان تاني. دي القاعة اللي فيها اللبس المحاكي لللبس القديم، لبس الأطفال والستات وكمان المكياج بتاعهم، ده غير لبس الجواز واللبس اللي كان بيلبسه ولي العهد. أنا هاخد يا إما ده يا إما ده. هقيس حاجه في الاثنين دول. طبعا انا عندي مشكله في المقاس فبيحاولوا يجيبوا لي حاجه مقاسي. ده شكل المجالس الصينيه القديمه، ده شكل العربيات اللي كان بيتشال فيها الستات الصينيات زمان. تعالوا بقى ندخل جوه على مكان اللبس. ده ناوي عامل زي الاغوات، ولو قررت تلبس لبس صيني هتحتاج حد يساعدك لانه في كميه اربطه صعب انك تربطها بنفسك. صيني ده لبس صينيين، ده لبس اتراك. انت ايه اللي جايبك هنا؟ ده كده انا بقيت صيني اصلي. لحظه عظيمه وانت تلفزيون البلد بيتكلم معاك وبيقول لك انت حاسس ايه وانت لابس اللبس التقليدي بتاعه. هاي هلو نايس تو ميت يو تو. الشعب الصيني جميل ولما بيلاقوا في حد كمان واخد الثقافه بتاعتهم بيحبوه اكتر. دول الستات الصينيات ودول الرجاله المصريين اللي قلبوا الصينيين. وهنا الستات الصينيات لما لقونا لابسين صيني قالوا ان هم يتصوروا معانا. ولما مشينا ولقينا الناس بتركز معانا وبيبصوا لنا جامد، عرفنا بعد كده ان اللبس اللي احنا لابسينه كمان بيتلبس لبس شبهه بس للعرسان. وعلشان يكتمل الزي بتاع ولي العهد لازم كمان يكون معاه السيف بتاعه. ونيجي دلوقتي لوسيله تنقل المواطن الصيني القديم اللي هي الفلايك. شايف انت فلايك فلوكه يا جدع فلوكه. دي المركب وده احمد الصيني وانا اهو داخل ناخد هوايه من دي علشان نهوي كده على دماغنا. احنا كده ماشيين جوه النهر مستمتع جدا. بصوا المنظر الرائع ده.